نشوفو لو سيركل تا هو لو كاركتيرستيك ديالو باش نلقاو ليدونتيتي ديالو. هذا السيركل كيف ما عارفين الا درت واحد الروبير بحال هاد الشكل هذا، هذا روبير فيه اكس فيه الايكغيك، الا حطيت واحد السيركل وسط منو، اذا هاد السيركل هادي شنو هما لي كاركتيرستيك ديالها؟ عندي السيركل باش كتكون معروفه ملي كنقول لك كاركتيرستيك يعني شنو هي الحاجه اللي الا عطيتها لاي واحد، ولا شنو هما المعلومات اللي عطيتهم لاي واحد غيقدر يرسم ليا نفس السيركل في نفس البلاصه. الحاجه الاولانيه هي لي كوردوني ديال اوميغا، يعني الاكس ديال اوميغا والايغريك ديال اوميغا. دونك هاد اوميغا هادي نفترضوا عندها هنا ا في الاكس و بي في الايغريك، يعني عندي الانفورماسيون الاولانيه هي الاوميغا عندها ا بي، يعني خصني نحط لو سونتر اللي غدور عليه اللي يدور عليه الساعه. ثاني حاجه السيركل واش تكون بهذا القدر هذا ولا تكون كبر منه ولا تكون صغر ولا شحال عرفنا تدور على هذه النقطه، يعني السيركل عرفنا تدور على هذه النقطه، ولكن واش تدور شويه ولا تدور كثار ولا تدور دائره كبار، شحال القدر ديال الدائره اللي غندور على هذه النقطه. اذا المعلومه الثانيه هي اللي غتكون هذه اللي هي ار. اذا لانفورماسيون الثانيه هي ار اللي هي الغيون، اوميغا هي السونتر. اذا دوز انفورماسيون لو سونتر اي لو غيون. دابا هنايا عندي هاد الجزء الاولاني هو السونتر و الغيون. الجزء الثاني شنو هو اللي الا عطيتهولك تقدر ترسم ليا نفس السيركل بالمعلومه، هذيك معلومه وحده، وبهذيك المعلومه الوحيده تقدر ترسم ليا السيركل. المعلومه هي الديامتر. يعني الا قلت لك عندي واحد البوان ا وعندي واحد البوان بي وقلت لك رسم لي سيركل، انت حطيت لك هنا وهنا بي وقلت لك رسم لي سيركل كيدوز من ا ومن بي، غتجي النص ديال هذا اللي هو هنا اوميغا، انت ما عارفوش ولكن غتجي النص ديال السيغمون وتاخذ من اوميغا حتى لبي بالبركه وترسم هادي. دونك الا كنتي عارف ا لو سيغمون، عارف لو سيغمون ا بي اللي هو لو ديامتر، هنايا الا كنتي عارف لو ديامتر راه تعرف ترسم لو سيركل. دونك باش نلقى الكاركتيرستيك ولا الحاجه اللي كتميز ليا السيركل، هاد الجوج هما اللي كيميزو ليا السيركل، اما هادي اما رقم واحد اما رقم جوج. فاش ينفعونا هاد المعلومات؟ اذا انايا بحال اللي درنا في لادغوات غيطلبوا مني ليكواسيون كارتيزيان ديال السيركل. هاد ليكواسيون كارتيزيان ديال السيركل الا وما كيسماش ليكواسيون كارتيزيان كيسمى ايكواسيون. دونك يطلبوا مني trouver l'équation du cercle. كيف ما قلت لك ليكواسيون ديال السيركل بحال ليكواسيون كارتيزيان ديال الضغوط، قلنا هي ليدونتيتي ديال السيركل، يعني هي اللي كتميز ليا السيركل. كل سيركل عنده ايكواسيون كارتيزيان، عنده ايكواسيون ديالو بالضبط بحال الشكل ديال ليكواسيون كارتيزيان في لادغوات. اذا هنايا غنجيو نشوفو لا فورم جينيرال ولا نحاولوا نوصلوا ليها بواحد الطريقه. ومن هاد المعلومات غنديروا المره الاولى نخدموا بهاد لي زانفورماسيون يعني باوميغا و بار على حسب شنو عطينا في التمرين، والبارتي الثانيه غنديرو عاوتاني الاب بي، يعني الا كنا عارفين هي الديامتر كيفاش نلقاو ليكواسيون ديال السيركل. اول حاجه بعدا نرجعوا لهاد ليكزومبل اللي هنايا ونشوفوا الا خدينا واحد الام الياتوار من اي بلاصه، ناخذ ام مثلا من هنا. هاد ام هادي هي اللي بحال اللي درنا حتى في لازوات، هاد ام هي اللي كتعوض ليا كاع لي بوين اللي كاينين في السيركل، كنعطيها اكس و ايكغيك اون جينيرال وهي اللي كتعوض لي اي بوين كاينه في السيركل. دونك ام ما عارفش اكزاكتومون شحال لا فالور ديال لي كوردوني ديالها، حيت تقدر تكون هنا تقدر تكون هنا، انا سميتها اكس ايكغيك وهي راه كتقدر نرومبلاسي ام باي بوين كاين في السيركل. اذا بما ان ام كاينه في السيركل، شنو هي الخاصيه اللي كتميز هاد الشيء هذا؟ هي انه هاد الاوميغا الى ليتها بالام، لا ديستونس ما بين اوميغا و ام، لا ديستونس بيناتهم غتكون هي الشعاع، هي ار. لان شنو الشعاع؟ هو المسافه بين السونتر و اي بوين كاين في السيركل. دونك اوميغا ام هي ار. هادي اللي نبداو منها باش نلقاو ليكواس. اوميغا ام لا ديستونس ايغال لغيوم ار. هادي زائد اوميغا ام كتساوي ار درتها غير
باش نوصلوا ليكواسيون لا كيفاش كتكون ليكواسيون نوصلوا ليها باش ما نعطيش لكم انا واجده نقول لكم ها هي كي دايره ليكواسيون ديال السيركل، ولكن نوصلوا ليها نشوفوا كيفاش كتكون في نبداو من شي حاجه ونوصلوا للقاعده اللي غادي نستعملوها. اوميغا ام ديستونس اللي خاصكم تعرفوا هاد اوميغا ام الا بغيت نحسبها كنعرف نحسب لا ديستونس انطلاقا من لي كوردوني ديال البوان، نديرو الاكس ديال هاد الام هادي هي اكس ناقص الاكس ديال اوميغا اللي هي ا او كاري قلت في التاسع درنا هادشي إيكغيك ناقص بي او كاري. اذا ها هي لا ديستونس اوميغا ام هي هادشي نجي نحطو هنايا اكس ناقص ا او كاري بلس إيكغيك ناقص بي او كاري ايكال ار، حتى شي اوميغا ام بلاصتو ار راه بقات، وهادشي شنو هو ندير او كاري او كاري هنا ماشي ايكيفالونس غير امبليكاسيون. دونك اكس ناقص ا او كاري بلس إيكغيك ناقص بي او كاري ايكال ار او كاري. صافي هادي اللي كنشوفو فيها دابا هي ليكواسيون دو سيركل ديال ليكواسيون وهي اللي غنبقاو نستعملوها ونخدمو بها. اذا نتا الا قالك عطيني ايكواسيون ديال السيركل تقدر دير هاد الطريقه نيت، يعني تقول سوا ام ما قلناهاش سوا ام عندها اكس ايكغيك ابارتي لاش للسيركل. دونك اوميغا ام تكون كتساوي ار، وغندير اوميغا ام نعوضها بهادشي وهنا وصلت ليكواسيون او بير كيكونوا ارقام ار كتكون رقم كنكون عارفو كيكون عطينو لي في التمرين. انطلاقا من المعطى الاول اللي قلت لكم الا بغيت نعرف ايكواسيون كارتيزيان ديال السيركل خصني نعرف اما هادي اما هادي. دونك هنايا خدمنا غير اوميغا فيها ا و بي هما هادو، والار هو هذا. ليكواسيون كارتيزيان ديال السيركل هي هادي هي هاد x moins a de tout au carré plus y moins b. L'équation des cercles de gauche l'équation cartésienne. X moins a au carré plus y moins b au carré égale r au carré. Ça fait. إذا هذه هي l'équation ديال السيركل. دابا إلا عطاونا واحد ليكزومبل نعطيكم واحد ليكزومبل. إلا عطاونا واحد ليكواسيون دايرة بحال هكا، حيت هما إما تيعطيونا أوميغا والآر ويقولوا لي جبد ليكواسيون ديال السيركل، ولا كيعطيونا ليكواسيون ديال السيركل وكيقول لي جبد لي اوميغا ولا ار هكا ولا هكا. صافي ندوزو نوريكم كيفاش. اذا كاين جوج حالات، اما كيعطيوني اوميغا اللي هي البوان كيعطيوني اوميغا يعني كيعطيوني لي كوردوني ديالها، كيعطيوني ار تيقول لي يلاه بقى لي دابا ليكواسيون كارتيزيان اللي هي x moins a le tout au carré plus y moins b le tout au carré égale r au carré. تقدروا نيشان تجيو تحطوا a هنايا و b هنايا و r هنايا صافي نتوما راه عارفين دابا لا فورم. يعني ملي يقول لك القاها لي يا اما دير هكا تكون ديجا كتقول ليه ليكواسيون كارتيزيان سيكري سو لا فورم هادي دونك وتعوض a و b هنايا وتعوض r هنايا تلقيتي ليكواسيون كارتيزيان ديال السيركل. اولا تلقاها بالطريقه اللي قلنا ديال اوميغا ام تساوي r وتجبدها ما عليناش. ولا يقدر دابا ما يعطيكش هذا يقول لك جبد لي ليكواسيون كارتيزيان، ولكن يعطيك العكس، يعني يجي يعطيك ليكواسيون كارتيزيان يعطيها لك ويقول لك جبد لي ار اوميغا. غير هو الا كان في لو سونس الثاني ما غاديش يعطيها لك بهذه الطريقه لانها تكون سهله. ميمكنش يقول لك مثلا يعطيك اكزومبل مثلا يقول لك يلا عطيني الغيون سوا هذه هي ليكواسيون كارتيزيان ديال ماشي ليكواسيون كارتيزيان سمحوا لي. دونك سوا هاد اكس ناقص واحد او كاري بلس y موان دو او كاري ايكال 3 او كاري ايكواسيون دو سيركل مثلا سي. صافي السؤال هو trouver le centre et le rayon du cercle C. يلا لقى لي دابا
لو سونتر غيون ساهله. غتقولوا بلي اوميغا هي هذه اللي كتكون حدا الناقص، يعني الا كانت هنا زائد دابا هنايا الاكس ديال اوميغا هي واحد و ايكغيك ديال اوميغا هي جوج، ولكن حيت كاينه ناقص ناقص. اما الا كانت زائد فالاكس ديال اوميغا هي موان زا، حيت ديما خصنا نخليو الناقص. دائما خاص قبل ما ناخذ العدد خاص نلقى حداه ناقص، يعني حتى الا لقيت حداه زائد، هاد زائد كنرجعها موان موان صافي. يعني زائد 3 شنو هي زائد 3؟ هي ناقص ناقص 3، وبالتالي فالعدد هو ناقص 3. اذا انا خص تكون حداه ناقص، يعني اكس هو واحد ايكغيك هو جوج في هذا المثال. و ار شنو هي ار؟ ار هي 3، داكشي اللي كيكون تحت الاس 2. عندكم تاخذوا هذه كامل، يعني كانت مكتوبه هنا ايكال 9، هذيك 9 خاصكم تردوها علاش كاين شي حاجه اس 2 باش ديك الحاجه هي الار. دونك ار ايكال 3. دابا هذه ساهله ياك، ولكن هما ما يجيوش بهذه الطريقه يعطيوها لينا بهاكا مصاوبه ينشروها، حنا نعملوها ومنها نعملوها نوصلوا لهذا الشيء عاد نلقاو هذه النتيجه. اذا ما نجيوش نيشان لهذه، ولكن غيعطيوها لنا بهذا الشكل. الا نشرنا هذه غيعطيونا بهذا الشكل اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري ناقص، انا نقول لكم كيفاش غيعطيوها لي، ها زائد واحد زائد ربعة زائد ناقص 9 زائد واحد زائد ربعة هي 5 ناقص 9 هي ناقص 4 تتساوي 0. غيقولك هاكا. يلا ها هي دابا هادي راه هي الأولى. هادي شنو هي هادي؟ راه غير هاد الأولانية نشرتها صافي. دابا يجي يقولك هادي يلا لقى لي دابا، يلا تخوفي دابا من جديد، تخوفي لو غايون ديال اي لو سونتر دو سي. وهادي راه شنو هي؟ ايكواسيون دو سيركل سي. وبغيتك تلقى ليا منها الغيون سونتر، وماشي تجي خاصك هادي بعدا تردها بحال الاولى، يعني تردها بهذا الشكل. زاد نجيو نشوفو شنو هي اوميغا وشنو هي ار. دونك كي غندير نردها، شوفوا معايا ركزوا معايا كيفاش غندير نرد. الا عندنا اكس او كاري نعاودها في ديال بوحدها هادي لان هادي مهمه بزاف. اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري ناقص 2 اكس موان 2 ايكغيك موان 4 ايكال 0. شوفوا هادي لان مهمه تعطيوني، وهادي اللي كتحط بزاف في التمارين تعطيوني هادي تقول لي trouver le rayon et le centre du cercle. دونك هادي خصنا نردها الايكواسيون لا فورم ديال ليكواسيون دو سيركل بعدا، ومنها عاد نجبد يعني هادي خصها تولي بهذا الشكل اللي هو اكس موان شي حاجه او كاري زائد ايكغيك موان شي حاجه او كاري كتساوي شي حاجه او كاري. الحاجات الاولين هما لي كوردوني ديال السونتر، والحاجه الاخرانيه هي الغيب. ومن هنا نجبدهم. شتي انا جبدتو، يعني الا وصلت لهادي صافي راه جبدت الار وجبدت الاو. اذا شنو غندير؟ خاصني هادي نعبدها نعمل. غنجمع الاكسات مع بعضياتهم ونجمع لي فيهم ايكغيك مع بعضياتهم، غير كنحول دابا يعني ناقص جوج اكس جبت لهنا وخليت ايكغيك او كاري حدا جوج ايكغيك وخليت الرقم بوحدو. دابا باش ندير هادو مع بعضياتهم نعمل بهم، هادو بعضياتهم نعمل بهم، غادي غتبقى هو التعميل. ما نعملش باكس هنايا ولا خاصني هادي بداية متطابقة هامة، يعني خاصني نوصل للاوكاري، خاصني نوصل للايدونتيتي او ماركار. يعني شنو غندير؟ شوفوا غاد نجي لهاد البلاصة اللي فيها هادي اللي فيها ناقص جوج اكس ولا زائد جوج اكس على حسب التمرين. يعني هاد البارتي هادي وهاد البارتي هادي، هاد لي دو بارتي راهم اللي في ليدونتيتي روماركابل. لان اللي خصكم تعرفوا ان ليدونتيتي روماركابل سواء كانت موان ولا بليس ما كاينش نخدمو بموان، هي ا او كاري موان دو ا بي بلس بي او كاري، يعني فيها 3 تيرم ماشي 2 تيرم. اذا هنا كنلاحظوا ان ا او كاري هاي كاين هي اكس او كاري، و موان دو ا بي هي موان دو زيكس. حنا دابا الأ ديالنا في هذا المثال هو الإكس ياك، الجوج ها هي كاينة في العملية هنايا، والأ لقيتها. شنو اللي مازال ما لقيتش بي. إذا هنا إلا كانت جوج هي ديال لوبيراسيون هي اللي عندي في ليدونتيتي روماركابل، هي اللي عندي في القاعدة، و إكس رومبلاصات ليا الأ في القاعدة، بي شتكون؟ شنو بقى خاصني؟ الحل هنا كنديرو مضروبة في واحد. إذا بي هي واحد. إلا لقيت 4 إكس، شنو هي 4 إكس؟ راه هي جوج مضروبة في جوج إكس، يعني ا هي الاكس والبي ولات عندي في هذا المثال هي واحد هي جوج. لقيت 6 اكس راه هي جوج في 3 في اكس اللي هي 3 هي بي. اذا دائما بي هي النص ديال هذا الرقم اللي كيكون هنا صافي. بي هي النص، يعني الا كانت جوج النص ديالها هي واحد يعني بي هي واحد. دائما بي هي النص ديال داكشي اللي كيكون حدا الاكس. يعني الا كانت 3 اكس شنو هو النص ديال 3 اكس؟ هو 3 على جوج.
اذا شنو هي 3 اكس؟ هي 2 في 3 على 2 بحال اللي ضربت وقسمت على 3 اكس. اذا شنو هو النص ديال 3؟ هو 3 قسم على 2 هو النص ديالها. اذا دائما النص ديال ديك الرقم اللي يكون حدا اكس هو بي. اذا هنايا انا لقيت بي، شنو ندير بداك بي اللي لقيتو؟ غنزيد الاو كاري ديالو، ودائما الا زدت شي حاجه راه خصني نقصها، ما نزيدش شي حاجه من راسي. اذا نزيد الاس 2 ديال داك البي ونقصو النيت. اذا هنا اكس او كاري ناقص 2 اكس. شنو هو البي؟ لقينا بي هو 1، يعني غنزيد 1 اس 2 اللي هي 1 ماشي مشكل، وغنقص 1 اس 2. صافي انا قديت الاولى. ندوزو للثانيه، حتى هي نفس الحاجه، 2 الا قسمت على 2 هي 1. دونك ايكغيك اس 2 ناقص 2 ايكغيك، حتى هي نزيد 1 اس 2 ونقص 1 اس 2 عاد ناقص 4 تتساوي 0. اكس او كاري. دابا اش ندير؟ نحاول دابا نعمل هادو مع بعضياتهم وهادو مع بعضياتهم، وهاد ناقص 1 وهاد ناقص 1 وهاد ناقص 4 نجمعهم. دونك انا شنو هي ليدونتيتي ماركاو؟ هي اكس اللي هي ا ناقص، لان كاين هنا ناقص، وهاد الواحد هادي اس كلشي اس 2 لان بي هي 1، زائد عاوتاني نجي لهنا إيكغيك ناقص 1 كلشي اس 2 بنفس الطريقه، لان ا هي إيكغيك وناقص هي وبي هي 1. بقى دابا ناقص 1 اس 2 هي 1، دونك ناقص 1 ناقص 1 ناقص 4 هي ناقص شحال؟ ناقص 6. صافي. غير هو هنايا راه هاد المثال إلا جينا نشوفو هنايا ما نشرتش مزيان. كاين واحد الغلط لان ما نشرتش مزيان. هنا راه خص تكون 4، هنا خص تكون 4. دونك هنايا راه هادي خصها تكون ناقص 4، هنا ناقص 4. مزيان هي ناقص 4. نبدلها شويه. ناقص 4 كيعني ان الا 4 قسمت على 2 كيعني ان بي هي 2. فهمتوا؟ دونك بي هي 2 يعني غنزيد 2 اس 2 لان كنزيد بي اس 2 ونقص 2 اس 2. صافي. دونك هنايا بي هي 2 في هاد المثال، وواحد هاد الواحد مع هاد ناقص 4 مع ناقص 4 ناقص 4 ناقص 4 ناقص 1 هي ناقص 9 كيساوي 0. دابا هاد ناقص 9 نديوها لجهة أخرى، غتولي إكس ناقص 1 أس 2 زائد إيكغيك ناقص 2 أس 2 تتساوي 9. وهاد 9 غنكتب علاش كل شي حاجة أس 2، هي 3 أس 2 باش نعرف إغ، لأن إغ ماشي هي 9، إغ هي داكشي اللي بحال الجذر ديال 9 هي إغ. دونك هداكشي اللي وصل أس 2. إذا في هاد الحالة أوميغا لقيتها هي 1 داكشي اللي حدا الناقص، اي اغ لقيتها هي داكشي اللي تحت وصل أس 2. دونك اوميغا اغ لقيتها. صافي. هادي حاول تركز فيها بزاف لان كتحط هاد التمرين ضروري يتحط في كاع الامتحانات وكاع لي سيري، ضروري تلقاو هاد النوع ديال التمارين. وحنا لقينا ليكواسيون ديال السيركل غير من اغ. حنا لقينا جبدنا جوج حوايج، اما يعطيكم في التمارين اوميغا و اغ يعطيهم لكم واجدين يقول لك يلاه لقى ليا ليكواسيون غديروها صافي تجيو هنا تحطوا اوميغا وتحطوا الاغ، ولا يعطيوكم هادي كيف ما الاولانيه اللي ليكواسيون ديال السيركل اللي ديفلوبي وانت خصك تعملها باش تلقى الاوميغا وتلقى الاغ. اذا اما لو سونس الاول اما لو سونس لو دوزيام سونس.